السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتوما مع الصحة؟ نتمنى من الله تكونوا في أحسن الأحوال يا ربي. وانتم كتشاهدوا معي هذا الفيديو اليوم إن شاء الله نطبق معكم هذا الطرزة هذه في الرنده، فوق الرنده. نخدم معكم هاد الدويدات وهادو كيفاش تنبتوا الجوهر فوق منه، وهاد الطريقة هذه عاوتاني. المهم انا نخدم معكم هاد الجوزه هادي وهادي وهاد المثلث، يعني تعرفوا غير الطريقة كيفاش كطرزوا الجوزه بدويدات والطرز الرباطي ان شاء الله يا ربي. غنخدم معكم هادي غتهبط غير بالطرز الرباطي ونص طوق. هادي كنهز واحد الغريزة من هنا، ها هي، ونزيدو جوج، هما جوج ثلاثة، بعد عاوتاني نقصو واحدة من هفينا هاد الجهة هادي، ها هي، يبقاونا جوج وتبقى لنا في الاخر واحدة، ها هي واحدة، ها هي. وغنتقلو لجوزة اخرى عاوتاني نفس الطريقة، نخليو هادي هي كيفاش كتجي معمرة، يعني هادي سهلة، شي حاجة صعيبة هي هاد الجوزة هادي. المهم انا غنوريكم طريقة الدويدات. غادي نبداو من هاد القنيت هذا، ها هو. غنخدم معاكم هادي هاد غادي نحسبو واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة الغريزات، ونخدمو هاد الدويدة هادي، نخرجو في نفس هاد الغرزة هادي. من بعد كنلويو 14 لوية، كنلويو 14 لوية. المهم من خدمنا هاد 14 لوية كنرجعو في هاد الغرزة نيته، وكنجيو في الجنب ديالها وكنخرجو هاد الغريزة هادي. بعد كنهبطو بوحدة، دابا هادي عندنا هنا غنزيدو واحد هنايا. دابا غادي نعملو 16 لاويات، كانت 14 دابا 16، 16. عاوتاني كنردوها في نفس ديك الغرزة اللي خدمناها، ونجيو في الجنب ديالها نخرجو. دابا هادي عملنا فيها 16، هادي اللي غنعملو فيها 18، هادي غنعملو فيها 18. عاود كنهبطو بواحد الغريزة هنا، ها هي، ونرجعو في نفس هادي ديالها. دابا هادي غنعملو 18 لاويات. انا عملت دابا 18 لاويات. عاوتاني كنرجعو في نفس ديك الغرزه، ها هي، عاوتاني كنجيو في الجوم ديالها، ها هي. دابا كنعملو عاوتاني كنجيو تحت منها واحد الغرزه، كنعملو 20 لاويه، ها هي 20 لاويه. نخرجوها نعوضوها مزيان. عاوتاني كندخلوها في نفس ديك الغرزه الاولانية، وغادي نرجعو لهاد الجهة هادي عاوتاني في الجوم ديالها، وغادي نخدمو 3. دابا هنا عندنا 4 ياك، 4 د الدويدات هما. دابا هنا يبقاونا غير 3. غادي نجيبو حتى هاد هادي وحتى هاد هادي وحتى هاد هادي، يعني غنعملو 16 18 20. هاد الجهة هادي انا خدمة ونرجع معاكم ان شاء الله يا ربي. المهم لاحظوا معايا انا كملت هاد. هاد الجهة هادي وننتقلوا لهاد الجهة هادي، يعني غنعملوا هاد القناتي كاملين، هادي وهادي وهادي ب4، وهاد غنبدا لكم هاد الدويدات هادو هاد العوينات هادو كيقولوا لهم بشرة الحوت ولا القشور د الحوت، واحد شنو كيسميوهم. المهم انا غنعدل لكم هاد القنيتات هادو، يعني ضروري هادو هما اللي كيعطيوك الفورمة د ديك السواقة هاديك. دابا عاود نخدمو فحال هادي، نخدم هادي هنا وهنا وهنا. الساعة نوري لكم طريقه د دويدات اخرين. انا عملت هاد 4 د القناتي، باقي لي عاد الاتجاه هذا غادي نخدمو معاكم. كنجيو هاد القنيت هذا لاحظوا معايا هادي هادي عندنا 4 دويدات، هنا نعملو غير 3 لان الوسطانيه عندنا معدله. غادي نجيو مع هادي كنلصقوها معاها ونرجعو في نفس الغرزه. هيا كنخرجوا هاد الخيط ونلويو 16 لاويه، 16 لاويه كنلويو. حنا لوينا ديك 16 اللاويات، كنخرجوا الابره وكنعاوطو على الشكل هذا، وعاوتاني نرجعوا نفس الغرزه تكيناها اول مرة. عاوتاني كنجيو هذا الجنب هذا، عاوتاني كنجيبوها مع هادي، كتجي لاصقه في هادي، هي الغرزه ديالها، ونرجعوها في نفس الغرزه عاوتاني. ودابا كنلويو 18 لاويه، خرجوها ولا نلوي 18 لاويه، كنخرجوا عاوتاني نفس الطريقة. ها هي كنعاودو نعوضوها مزيان. عاوتاني كنتكيوها في نفس الغرزه وكنخرجوها هنايا. دابا جبناها الاخرانية هذه اللي فيها 20 لاويه، وكنرجعوها في نفس الضربة وغنلويو 20 لاويه. دابا هي 20 وكنخرجوها عاوتاني نفس الطريقة، غير الغرز كيتزادوا اللاويات، كل مرة كنزيدو جوج. هذه ساليناها عاوتاني نرجعوها في نفس الغرزه. دابا غنبداو هادو، بدل الخيط. دابا لاحظوا معايا غادي نجيو غادي نهبطوا واحد الغرزه من تحت هادي، ها هي غادي نخليو هاد العينينه هادي وهادي، وغنجيو الثالثة هيا، وغادي نرجعو في نفس هاد معايا في نفس هاد الغرزه الاولانية ياك، وغادي نشبرو هاد الخيط هذا اللي كنخرجوه معاها، كنغادي نلويو 20 لاويه. هي 20، نخرجو هاد 20 لاويه. ها هي وغادي نرجعوها في نفس الغرزه باش كتثبتنا مزيان. كنعملو نص دائرة. ها هي ديك نص دائرة، هي كتبان لكم معايا. دابا هنا هاد الصف هذا غادي نعملو فيه 4 وهذا 4. نحاول نبدا لكم هذا عاوتاني، كنخليو هادي وهادي وهادي، لاحظوا معايا، وكنجيبوها لاصقه مع هادي اللي عملنا دابا، عاد كنجيبوها لاصقه فيها وكنرجعوا نفس الغرزه. ها هي فين خرجتها. دابا غادي نلويو 20 لاويه، 1 2 3. عاوتاني كنعملو ديك نص الدائرة، ها هي طريقه د هاد الدويدات كيفاش كيجيو. نحاولوا نعوضوها مزيان. هيدا ها هي، وغادي نرجعوها في نفس ديك الغرزه باش كتثبتنا مزيان. ها هما كيفاش كيجيو. دابا بيض في بيض كيبانش مزيان. المهم دابا غنزيد غنخليو جوج العوينات هنايا ونجيو للثالثه عاوتاني ونعملو وحده اخرى، جوج من هنا وجوج هيدا، 1 2، يعني في الثالثة عاوتاني كندخلوها هكا، كنخرجوها في نفس الغرزه والطريقة نفسها، عاوتاني نجيو في الجنب ديالها وحنا ماشيين في هاد الصف هذا حتى نساليو هاد 4 د العوينات. ها هما. المهم انا كملت هاد السواقات هادو نص دائرة، عندي هنا 4 وهنا 4. دابا غنجي لهاد الموضع هذا، حطوا معايا كيفاش عاوتاني غنجي، غادي نجيو في هاد الاتجاه هذا، نحسبوا جوج العوينات ها هما، غنجيو للثالثه، ها هي الثالثة كنخرجوا فيها، وهاد الثالثة غادي نجيو نلصقوها مع هادي باش كتعطينا. لاحظوا معايا هاد الوريده هادي كيجيو كاملين ملاصقين مع بعضيتهم، هادي ورده وعاد هادو طالعين 4 4. لاحظوا معايا 4. دابا هادي غنلصقها مع هادي، وعاوتاني اختها هنا، عاوتاني يجيو باخرى هيدا هيدا، غيجيو دايرين على بعضيتهم، عاد هادو طالعين فوق منهم 3 من هنا و3 من هنا، 3 هنا و3 هنا، حتى كنسبقو ديك جوج الاولانيين هما هادو. المهم انا نحاول نخدم معكم هذا الدورة هادي باش تفهموا، ومن بعد تكملوا باش يجيكم سهلة الخدمة، طلعوها هنايا ان شاء الله يا ربي. المهم انا غنخدم معكم هادي، عاوتاني نجيبها لاصقه مع اختها هنايا في هاد الغرزه هادي، ونخرجها هنا ونلوي عاودها 20 لاويه. المهم هادي انا عملتها، لاحظوا معايا غادي نجي بغرطه، غنحسب 1 2 3، هي هتجي هنايا غرزه الثالثة شوية قاصحة بغيتي تدخل، هي عاوتاني غنرجعها لاصقه فيها في الغرزه فاش خدمنا هادي، عاوتاني هادي لوي فيها 20 لاويه. المهم لاحظوا معايا هادي عملت لها 20 لاويه. شوفوا معايا غنجيو بغرطه نحسبوا 1 2 3، ها هي 3 3، عاوتاني رجعوها في نفس الغرزه هنايا، عاوتاني عملوا 20 لاويه. عاوتاني هادي كملتها، ها هي. عاوتاني غنجيو بغرطه، غادي نحسبوا ها هي 1 2، ها الثالثة، في الثالثة كنضربو كنجيبوها عاوتاني لاصقه فيها، كتبقى لنا عاوتاني 1 2، كنخدموها هنا عاوتاني كيبقاو لنا 2 هنايا، 2 هنا كنعملو وحده هنايا هنا وحده هنايا، يعني مفهومه دابا. يعني هادي غنزيد وحده هنا ومن بعد نزيد وحده هنا، بقينا 3 3 نصف دائرة وحنايا مساليين. ومن بعد غنرجعو نعملو ديك 3 هنا 3 هنا عاوتاني 3 هنا 3 هنا. واحد 2 3 4 5 6 7 8، يعني في هاد الدائرة هادي كتجينا 8 8 هاد نص دائرة باش كنعملو فيها هادي. دابا باقي لي 2 هفينة، تجي وحدة هنا وحدة هنا. المهم باقي لي هادي وحدة الاخرانية. غادي نكملوها ان شاء الله. دابا نوريو لك الاولى 20 لاويه. هي 20. الخيط ستيتو هي تاني نصف دائرة ديالنا، عاوتاني كنردوها في نفس الغرزة، كنثبتوها من تحت ونبدلو الخيط. هي كيفاش كتجي، نحاولوا نثبتوها مزيان. المهم هادي باش كنكونوا هاد الموديل هذا باش كنعملو فيه هاد البيرلا هادي، هي عطاتنا المنظر هادي. ودابا غنكمل هادو الثلاثة اللي بقاو لي من هنا ومن هنا ومن هنا، ونوري لكم الطرز هذا. غنوري لكم غير هاد الكوزه هادي وهادي في هاد المثلثات. المهم باش ما يجيش فيديو طويل، نعمل لكم فيديو تاني ان شاء الله بوحديتو مور هذا ان شاء الله يا ربي. وديك الساعة نوريكم طريقه الطرز التونسي وكيفاش تركبوا ديك الجويهرات هادو باش يجيو لكم ثابتين هيدا، ما يخرجوش هادو ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم على حسن المتابعة، واذا عجبكم الفيديو شاركوه مع الاصدقاء ديالكم والاحباب، اذا عجبكم عملوا لي شي تعليق مزيون ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم. المهم نتوما الراي ديالكم كيهمني، يعني كيف ما عجبتكم ما عجبتكم شي الزواقه كتبوا لي في التعاليق، انا ما عنديش مشكل، يعني الراي ديالكم كيهمني بزاف.